شو يا زلمة، ناطرك صار لي ساعة. وسيم، كيفك؟ بطلع بطلع. شو مقرب او شيء، مغير صوتك كانوا شوي. لا لا، كنت بالجيم انا، كنت عم بقصم. قصين؟ لك على الجيم يا معلم، وبرشنا الحديد برش، ما خليت شيء غير كله كله هيك حس. بس مش كأنك مرتاح هيك قاعد، يعني حاسك متضايق انه مفتح. ليش مفتح ايديك هيك؟ ما انا رح بروح على الجيم لهالسبب وسيم، لينفش العضل معي. ليك كيف نافش هلا. نافش؟ ما في سكره بقى خلص. هيك عم بمشي انا، هيك بفوت بالباب. هيدي من شو معمول الطاولة وسيم؟ حديد ها؟ شو عم تعمل؟ لا هيدي حطي لها برغي معلم، برغي هيك مبرغينها بالارض. لا مشان عم تتعاطى؟ نحن بال بروتين على الخفيف هودي وسيم. بروتين؟ بشمهم هيك دغري بيعطوا مفعول اسرع. لك بروتين بينشرب كريم. لك شو بقى عم بيطلع فيي هيك بالورب؟ بقوم بفصلك. لا كثير هيك. رح لي على الجيم مرة بطل يتهدى.